نعمه، مبروك عليك. الله يبارك فيكم البنات. اري عليك اري. الله يخطيكم عليا، مرحبا بكم. لا لا يخطيك. ما شاء الله ما شاء الله عليك اختي نعمه، جيتي كتهبلي، وافقك الزواج. تبارك الله على دار كي دايرة، كنشوفها غير في الافلام والمسلسلات. وما النعمة رخيصه، نعمه راه تستاهل ما اكثر من هاد الفيلا. الله يخطيكم عليا البنات، والله تستاهلوا كل خير، والله العظيم الا فرحتوني على الصباح بالله. فين هو السي عبد الغفور نقولوا ليه مبروك؟ اختي راه غيكون غير في بيت النعاس، يلاه نطلعوا نسلموا عليه. كيفاش من بيت النعاس؟ واش انت حمقى ولا مالك؟ وكان في بيت النعاس طلعي عنده البيت، دخلي عنده، واش انت حمقى ولا مالك؟ ما نديروش الصواب. وسي عبد الغفور في الخدمه، سيري دخلي سوق راسك. وشوفي اختي هادي وجينا تاني عاوتاني جينا. فين فرح؟ ما جاتش معاكم؟ فرح مسكينه هزات حوايجها ومشات عند سالم بلا عرس بلا والو. ايوا اختي خليها، هي تعرف حنا مالنا. هذاك راه الحب، قال لك اللي بيشاور اللي يطيح حبك على جبل ما تحجره.